مبروك علينا، المغرب مشى بعيد، مشى بعيد بزاف في الفاضحه. لا لا، العروسة هذا العام قررت تبدل السكريبت ديال البرنامج ديالها من الحب والموده، البرنامج كيفاش دلي راجلك بالفوركي. شفتوا هذا ال couple ديال طنجه؟ لمعلوماتك، انا راه ما كنتفرجش، غير لقطات كيطلعوا ليا والهضره ديال الناس. السيدة داخله البرنامج واقعي كيسحب ليها داخله لسوق السبت. واش هذه هي المعامله؟ واش هذه هي الطريقة باش كيهضروا الناس؟ وديك الشوفه اللي دار ذاك الدري في الكاميرا، وحق الله تبكاتني بالضحك وبالقهره في دقه واحده. هذيك هي الشوفه ديال بنادم اللي كيشوف حياته كلها كدوز قدامه بحال شي فيلم ديال الرعب، بحال كيقول الناس ديال الفيسبوك واليوتيوب: عتقوني، انا اشنو جابني لهنا؟ واش هذه هي اللي غنضرب معاها الطريق كامله؟ واش هذه السيدة هي اللي كانت كتقول لي الكلام الزوين والحلو في التليفون؟ ديك اللقطة اللي وقع فيها الصداع واللي بان فيها القمع ديال الزوجة لراجلها، اللي ولات ترند، وداكشي اللي ولاو باغيين صناع البرامج ماشي غير عندنا، في العالم كامل. السيدة نسات الكاميرا، نسات باللي كاع المغاربة كيتفرجوا، وخرجت الوحش اللي عندها لداخل. ملي كتشوف راجل واقف قدام مرته بديك الطريقة والملايين كيتفرجوا، عرف باللي الكرامة ذبحات. الشاب مسكين بانت فيه ديك الصدمة ديال واش هذه هي اللي تزوجت. ودابا جينا نهضروا مع هذه الزوجة الفاشلة ومن يمثلها والمثيلات ديالها. انت اللي كيسحب لك باللي باش تكوني لاله العروسة خاصك تكوني لاله الحقاره ولاله المتغطرسه، راكي غالطه. المراة اللي كتهين راجلها قدام الناس راه كتهين راسها قبل منه. الزواج ماشي هي شكون اللي صوته عالي، وماشي هو شكون اللي كيضرب، شكون اللي كيغوت وكيهرس اللي قدامه. بحال هاد التصرفات الزنقاويه اللي شفناها كتعطي صوره خايبة للمراة المغربية الطنجاويه خاصه، الحرة اللي معروفة بالوقار والحياء. انت ماشي قويه، انت غير قليله الصبر وقليله الحياة وفاشله في الحوار. والراجل اللي كتهينيه اليوم على قبل مسابقه، غدا غتلقاه يهرب منك، حيت هذا النفس عند الراجل اغلى من الجوائز ديال التلفاز. والشوهه الكبيرة هي فاش كيولي هادشي كيدوز في التلفازه الوطنية وبنادم كيصفق. ولينا كنشوفوا التنمر الزوجي مباشرة وكنضحكوا عليه. عوض ما نصدروا قيم الاحترام، ولينا كنصدروا نماذج ديال العيالات كيقلبوا غير يركبوا على رجالاتهم، والرجال ساكتين ومكسورين غير باش تكمل المهمه. فبرافو لاله العروسه، نجحتي تورينا باللي الدار والفلوس قدروا يخليو بنادم يقبل بالذل قدام العالم، وممكن من هنا لقدام يقبل باي حاجة اخرى. والشاب سمع مزيان، فهذا انذار ويمكن يكون الاخير. الى ما كانش الكرامة هي الساس، راه الحيط غيري بغيري. ورسالتي للزوجات اللي من هذا النوع: الراجل كيبغي اللي تستر العيوب ديالو وتحطو تاج فوق راسها، ماشي اللي دير ليه بحال هاد الفضائح. وانتم قولوا لنا، واش هذا الشاب خاصو ينسحب بالكرامه ديالته ولا يكمل مع هذه المعاملة على قبل الربح؟ هادشي اللي كاين. كان معكم حسن والى اللقاء.